السلام عليكم. في قصة ذكرها محامي عماني في أحد المجلات القضائية، يتكلم عن قصة فتاة كانت توها متخرجة من الجامعة، بنت مؤدبة محترمة، شمعة مضيئة في أسرتها، وأسرتها يحبونها، وهي هذه البنت أكبر واحدة من بناتهم. المهم بعد توافق من رب العالمين البنت توظفت واشتروا لها سيارة، وما شاء الله البنت ملتزمة في دوامها، ملتزمة في بيتها وكذا، وأهلها وأبوها وأمها وأخوانها. أبدا البنت كانت عايشة في سعادة في أحضان عائلتها. يوم من الأيام وهي طالعة من الدوام، ولا هذه سيارة تمشي وراها إلى أن وصلت بيتهم، ومشت هالسيارة. ما شافت منه داخل السيارة، لأن السيارة الزجاج مالها مظلل، لكن ما اهتمت، قالت ممكن مصادفة. اليوم الثاني نفس السيارة وهي طالعة من الدوام تمشي وراها إلى أن توصل بيتها. اليوم اللي بعده ولمدة أسبوعين على نفس الحالة، البنت استغربت من هالسيارة هذه، منو هالشخص هذا اللي قاعد يطاردها؟ زين لو إنه واحد مثلا متحرش، ليش ما يعني بين لها إنه يعني بيكلمها مثلا، يتحرش فيها؟ أبدا، كان مجرد فقط إنه يمشي وراها لين توصل بيتها وبعدين يحرك. البنت في البداية ما اهتمت، لكن الأسبوع الثالث كالعادة لما تطلع تركب سيارتها كانت اتلفت حوالينها تنتظر هالسيارة هذه اللي تمشي وراها لين توصل البيت. لكن هالمرة ما حصلت هالسيارة ورجعت البيت عادي. لما نزلت للبيت قعدت تساءل وين صاحب السيارة هذه. طبعا ما قالت لأهلها، لأنها اعتبرت أن الموضوع يعني ما في مشكلة، يعني إلى الآن لا شخص تحرش فيها ولا اعتدى عليها ولا اعترض طريقها، يعني مجرد أنه يمشي وراها. لكن وين راح؟ يعني من أسبوعين يوميا وهو ينتظرها، قعدت تنتظر اليوم اللي بعده ما جاء، اليوم اللي بعده لمدة أسبوع. قامت تشتاق حق السيارة. شوفوا الخطوات وانتبهوا عليها. وين راح؟ وهذا منو؟ وصار عندها فضول ودها تعرف هذا منو الشخص. ممكن شخص خجول، وتأثير المسلسلات انتم عارفين، ممكن هذا معجب سري، ممكن هذا شاب يعني في قمة الأخلاق، إنه ما جاء وكلمني، فقط يبي يشوفني شوي شوي. بعد أسبوع من اختفائه والبنت يوميا تنتظر هالسيارة، وين راح وشنو صار، والظاهر إنه مل، ولا الظاهر إنه خلاص يعني غير فكرته. لكن بعد أسبوع وهي طالعة ولا تلقى أورقة حاطها لها على مساحة السيارة، الزجاج الأمامي. أول ما فتحت الورقة ولا كاتب لها مرحبا ويعطيك العافية. أنا صراحة تعودت يوميا ما ارتاح ولا يهدالي بال إلا لما اطمئن أنك وصلت البيت. لكن للأسف تعرضت للحادث وأنا كنت في المستشفى لمدة أسبوع، وسيارتي في الكراج قاعدين يصلحونها. لكن اليوم الحمد لله ردت الطمأنينة لي بعد ما شفتك. أنا حبيت بس أسلم عليك. البنت كل شوي فاتحة الورقة وتقرأ وتسكر، شوي
صفنت، فهت، وبدأ الخيال يشتغل عندها. معقولة؟ طبعا عيونها قامت تلمع نفس الرسوم متحركة. معقولة هذا هو فارس أحلامي؟ معقولة أن هذا بكرة راح يكون زوجي أبو عيالي؟ معقولة الصدفة اللي جمعتنا في الشارع علشان باكر أقول هالقصة هذه حق عيالي، وأقول هالقصة هذه حق صديقاتي عن بداية الحب وشلون يعني وصلنا إلى مرحلة الزواج، وعاشت البنت بحلم وحزنت عليه اسم الله عليك بالمستشفى، وأنا أنتظرك صار لي أسبوع. أقول الرجل ما يقدر يفارقني، شلون اختفى هالأسبوع؟ بسم الله الرحمن الرحيم. كل هالخيال حتى ما شافته. مالكم بالطويلة. اليوم اللي بعده ولا منتظرها عند باب سيارتها. أول ما جت وشافته فرحت، قال لها مرحبا، كيف حالك؟ أنا والله معجب فيك وعجبتيني وحبيت أسلم عليش. البنت طارت من الفرحة. والله وتحقق منايا، شوفوا حبيبي معايا، وعاشت الجو. مش الرجال، ردت البيت فرحانة والله كذا. لا تستعجلون، شوفوا النهاية. شفتوا هالحلم الوردي هذا شلون بدأ، لكن شلون انتهى. المهم رجعت البيت وكذا، حاط لها رقم تليفونه طبعا، وتتصل عليه وانت شلون عجبت فيني وليش يعني كذي يعني تمشي وراي بالسيارة واحرجتني ومن هالكلام. المهم شوي شوي وصار بينهم سوالف بالساعات وحب وغرام واحلام ورديه وبناء المستقبل والاولاد وكذا وكذا. وقاموا يلتقون شوي شوي بالمطاعم، بالكافيهات، بالاسواق. البنت الى الان اهلها واثقين فيها ولا خبرتهم في الموضوع ابدا. ومشت الايام وتجي الايام ويفاتحها في موضوع الزواج. قالت هذا اللي انا منتظرته منك. قال لها انا صراحه شاب والحمد لله وضعي المادي جدا ممتاز، ووضع الاجتماعي جدا راقي، وما عندي اي مشاكل، يعني مستعد اتقدم لك اليوم واتزوجك بكره. قالت يا حظي يا حظي. قالت زين وش اللي يمنعك؟ قال بس عندي شغله واحده، وان شاء الله راح ارد لك الخبر اللي يسعدني ويسعدك. قالت شنو؟ قال لها انا رجل اعمال، وطبعا هذه التجاره انا ماخذها من والدي، فان شاء الله بس انتهي من هالصفقه هذه لانها صفقه مصيريه بالنسبه لي، راح ابلغك متى يعني اقدر امر عليكم في البيت واتقدم لك، وان شاء الله نعيش انا وياك تحت سقف واحد. قالت له ان شاء الله. وراح يومين ثلاثه وطبعا بس بالتليفونات. بعدها هو يتصل عليها قال لها ابي اشوفك. قالت له الحين اجيك انا طياره. طبعا هو كان ساكن في ولايه وهي في ولايه ثانيه، لكن قريبه عن بعض يعني ما هو بعيد. ويلتقي فيها. قال لها انا صراحه هي منتظره بس يقول لها يعني الخبر الحلو انه يعني انتهى من الصفقه ومتى يجي يتقدم لها ومن هالكلام. قال لها صراحه انا ما ادري ايش اقول لك. قالت له شنو؟ قال انا تعرضت لي خساره ولازم اعوضها بصفقه ثانيه. صدقيني
أنا على الوعد، وأنا إن شاء الله راح أتقدم لك، مستحيل إني أتركك لأحد غيري، لكن تعطيني فرصة لحد ما أجمع مبلغ، وبعدين يعني أشتغل على صفقة ثانية. طبعا هي ما هي فاهمة أصلا هو يشتغل بشنو، لكن هي أهم شيء عندها الزوج المستقبل هذا اللي قاعد قدامه، مو هامها التفاصيل. قالت له يعني كم تحتاج علشان تجمع المبلغ؟ قال لا لا لا، أنا راح أضطر إني أأجل الزواج سنة لحد ما أجمع رواتب وأجمع كذا ومنيه ومناك، لازم أجمع المبلغ. قالت له المبلغ كم يعني؟ قال له 20,000 ريال عماني. قالت له بس؟ وإذا جمعت المبلغ؟ قال راح أدخل في صفقة مضمونة، وهذه اللي راح يعني تسدد الديون اللي علي سابقة وتجهزني حق العرس. قالت له زين أنا أحاول إني أدبر لك المبلغ، إيش رأيك؟ قال لا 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 الله يخليك، أنا ما بيش تقترضين من البنك وربا وحرام وكذا. قالت له أنا ما قلت لك إني باخذ من البنك، يعني أحاول أجمع لك أو أتسلف من يعني صديقاء. قال لا لا لا، تذلين نفسك للناس والبنوك موجودة يا بعد عمري. قالت ها بس أنا ما أعرف الطريقة، أنا توني متوظفة يعني. قال لا عادي، البنك يعني سهل جدا، تروحين تقدمين الأوراق وشهادة راتب وكذا ويعطونك 20,000. وترى على فكرة أول ما أكسب الصفقة راح أسدد المبلغ اللي عليك كامل. قالت له صدق؟ قال لا أجل، يعني معقولة أخلي زوجتي أم عيالي مديونة؟ يا بعد عمري أنت والله. وفعلا والبنت تطير طيران، دعمت باب البنك، قالت أعطوني 20,000 الحين الله يخليكم بسرعة أبنقذ حشاشة يوفي. ويعطونها 20,000 وتعطيه حق الحب. خذاه الحب وغطله يومين، واتصل عليها قال لها أقول لك شيء، مبروك. قالت الله. قال لها الصفقة رست علي والحمد لله، والأرباح دبل الدبلات. قالت يا من أنت كريم يا رب. وبعدين قال لها بس عندي مشكلة صغيرة كذي، بس إن شاء الله بس أحلها كذي وخلاص. قالت شنو؟ قال بس محتاج 10,000 دينار، قصدي ريال. قالت بس 10,000؟ قال له 10,000 تدرين كم الربح؟ 200,000 ريال. واو صراحة أنت شنو العبقرية الجميلة اللي عليك يا زوج المستقبل. قال لا لا لا، ترى أنا في ليمت، يعني في مجال إني آخذ 10,000 كذلك من البنك وتطير البنك مرة ثانية. قالوا هلا تبي تراجعين المبلغ اللي خذيتيه أمس؟ لا. قالت لا لا أنا أبي بعد 10,000. قالوا لا يا بالعكس، البنوك يموتون، ما تشوفونهم ينتظرونكم لما أول ما توظف تجي تاخذ، تبي تسوي فحص، بس فحص حق الوظيفة، يقولك تعال ترى عندنا مميزات. دير بالك دير بالك، الربا قسما بالله مال سحت ما يطول عندك، يخسرك ويخسرك حتى إذا عندك فلوس حلال. انتبه. ويعطونها 10,000 وتطير حق الحبيب. قال لها مشكورة يا بعد عمري، أبشرك راح أسكر ديوني وديونك وراح نعيش أحلى حياة. خلاص أنا ودعت الفقر. قالت له الحمد لله. قال لها ترى على فكرة اللي حصل هذا بفضل رب العالمين، ثم بفضلك يا بعد الصدقين بقول لك شيء. قالت له شنو؟ قال وجهك خير علي. استحت البنت. المهم هو يشتغل وكذا، وقال لها يعني ايش رايك 100,000 وال200,000 نخليهم 400؟ قالت له روح حبيبي
فلوسي وفلوسك واحد. البنت الحين شنو؟ ماخذه قرض، لا اهلها يدرون ولا احد يدري، وتعلقت بالرجال والديون عليها وتبي تسلم يعني براسها، لازم تمشي معاه للنهايه، يعني بالنهايه راح يسدد لها المبلغ هذا في اعتقادها طبعا. مالكم بالطويله. وكل يوم والثاني يطلع لها فكره، والله باقي 5000 وراح نربح 400,000 ريال، باقي 20,000 وراح نربح نص مليون ريال. والبنت كل يوم والثاني البنك ركض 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 لين قالوا البنك يبا خلاص يبا حدك انت اللي خذيتيهم هذول خلاص حلاو ما في يبا، شوف كيفك انت والحين انت الاقساط اللي عليك يعني توهم حالين عليك اصلا القروض الثانيه وراتبك الحين صار ما يسمح. قالت له ترى انا خلاص، قالوا لي ما في مجال. قال لها زين ما في مشكله، كم يصفى لك من راتبك؟ قالت له تقريبا مثلا نقول يعني 500 ريال مثلا. قال لها اعطيني 300 كل شهر علشان يعني بس كم شهر لين ارتب الامور، علشان انا ما ابي اكسر يعني المبلغ الكبير اللي عندي اللي راح يكون لي ولك ولعيالنا. وقام يشاركها حتى في راتبها. البنت قامت تتسلف قيمة البنزين من اهلها، اهلها مستغربين، لكن يعني بنت توها متوظفة فقالوا يعني اكيد يعني احتياجات البنت بداية الوظيفة والملابس وكذا يعني ما يخالف، تشوف صديقاتها ما يخالف، ما قاموا يساعدونه، قالوا يلا ما يخالف، توها في بداية الحياة ومو عارفة شلون تصرف فلوسها، ما يدرون ان بنتهم غرقانة. شوي شوي والبنت خلاص صار يمون عليها، قام يعزمها على بيت يملكونه، بيت قديم مو ساكن فيه احد، تعالي بدل ما نقعد يعني بالمقاهي ولا كذا قدام الناس، تعالي. وترى على فكرة يعني انت زوجتي، اعتبري نفسك زوجتي خلاص، لا ترى شكليات موضوع الملكة والمأذون ترى هذا شكليات يعني، هذا جاية يعني. قالت له والله على قولتك، وتروح لوين البيت ويعتدي عليها برضاها. استدرجها طبعا، بكت اول مرة وقال لا تخافين يا بنت الحلال يا زوجتي يا حبيبتي. صدقت، قامت خلاص بعد فلوس وراحت وشرفها وراح، قام كل ما يتصل عليها هي تروح له اصلا، تبي تمشي معاه وتساحله لين يجي يتقدم لها. ومشت الايام وراحت الايام، الحبيب طول، لا شافت فلوس لا شافت شرف ولا انه خلصها وتزوج على مثلا كتب عليها. قال لها انا صراحة انا حظي زفت حشاكم. قالت ليش؟ قال لها في صفقة وجاية الصفقة هذه ومضمونة 100%، وقاعد يوريها الأوراق، يوريها يعني الأفلام اللي يسويها، والصفقة هذه راح تكون صفقة العمر، راح نعيش في أحلى بيت وأحلى سيارات وراح كذا وكذا وخلاها تمسك الشمس بإيد والقمر بإيد. قالت له زين أوكي وش اللي يمنعك ما دام أنت واثق من هالصفقة؟ قال لها محتاج فلوس. قالت له يا ابن الحلال تكلم جد، أنت الحين تقول لي أنا عندي فوق النص مليون ريال وأنا ما أخذت لك قرض حد الراتب كله وقاعد أعطيك من راتبي، قاعد أقصر على نفسي، حتى أكل لما أفطر مع صديقاتي في الدوام ما قمت أقط وياهم علشان يجيبون الفطور، أفطر بالبيت وأروح. أهلي ما يدرون، تدري لو أهلي يدرون موضوع الفلوس هذا كان يذبحوني. قال لها يعني شنو ما تبين نتزوج؟ قالت له مبلى وكذا. قال ترى هذا يعني مجرد وقت،
وصدقيني لما نقعد انا وياك بكره بعد ما نتزوج وتشوفين الخير راح تضحكين على هاللحظات هذه، اللحظه اللي تقولين فيها اني انت ما اخذت لي قرض وكذا. قاعد تضحك ويضحك عليها. عنده لسان معسول والبنت على النيه، وتيس وطاح لمريس ما خلاها نشفها. قال لها في طريقة واحدة بس نقدر من خلالها ان نجيب فلوس. قالت له شنو؟ قال لها انا اعرف شيخ، الشيخ هذا انا يعني ابيك تستدرجينه، مو شيخ دين يعني، شيخ يعني انه الظاهر انه شيخ قبيله يعني او شيء كذي. قالت شلون استدرج؟ قال لك تكلمينه بالتليفون وهو بعد خفيف يعني شخصيه خفيفه ويموت بالبنات. قالت له انت ترضى يعني زوجة المستقبل تكلم واحد؟ قال لها يا بنت الحلال هو كله فيلم، ابيك تستدرجينه وكذا ومن هالكلام وانا اعطيك الخطه وتسولفين معاه وانا اعلمك الخطوات الى ان تقنعين انه يعطينا فلوس علشان يعني تكونين انت يعني متورطه بصفقه وانا اعطيك الاوراق اللازمه اللي اذا قراها راح يصدق انه فعلا في صفقه وفي كذا. قالت لا ما اقدر مستحيل. قال لها يا بنت الحلال الموضوع بسيط، يبغى تدرين شلون؟ انا اكون جنبك لما تسولفين معاه. قالت اكيد باكر اذا تزوجنا ما تقول ان هذه كانت تتكلم. قال يا بنت الحلال انا اللي اقول لك هذا شيء شكلي يعني، ترى انت ثقه بالنسبه لي يعني، انا لو اشوفك بعيوني تخونيني ما اصدق عيوني. قالت له خلص. وفعلا وتقعد تتحرش بهالشيخ هذا وجابت راسه سوالف وسوالف، وهذا يعلمها شلون الطريقه وشلون شو تقولي له. المهم مره مرتين ثلاث سوالف تعلق فيها الشيخ هذا، وقام يتصل عليها ويكلمها وهي مسجات في البيت، ولما تجي عند صديقها هذا تقعد تسولف وياه. فاتحتها موضوع الفلوس، وفعلا هذاك الظاهر لانه شيخ وكذا عرفها بنفسه وقال مستحيل انها يعني انها تخدعني ولا شيء، وجابت له اوراق والتقت فيه، وقال انا حتى لو تنصب علي اقدر اجيبها يعني، الظاهر عنده يعني علاقاته، فما كان يعني متخوف منها. وفعلا وطلبت منه المبلغ ويسلمها المبلغ، ومن ذاك اليوم وتختفي البنت. المبلغ خذاه منه؟ خذاه الحبيب. وكل يوم الثاني يقول لها ابشرك والصفقه نجحت والحمد لله، خلاص اعتبري نفسك انت الملكه، مو احلام، انت الملكه. قالت الله يبشرك بالخير. اكيد؟ قال من صدقك احلى طياره خاصه لك واحلى مجوهرات لك. انبسطت البنت. قالت زين متى تجي تقدم لي؟ قال لها هالاسبوع اسبوع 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 اسبوعين بالكثير. قالت يعني يلا لحق اصلا. الله يسعدك، يلا الحق اجهز نفسي. قال لها لا من الحين جهزي نفسك. بعدها بكم يوم يتصل عليها الشيخ ما ترد، يتصل عليها الشيخ ما ترد. طنشته مثل ما طلب منها الحبيب. قال لها طنشي ما يقدر حتى يوصل لك ولا شيء، ولا اترك الموضوع عندي، اي شيء يصير انا عندي انا. قالت له اوكي انت حبيبي وانت زوجي المستقبل طبعا، وانت اللي تحميني. قال لها اكيد. ولا الشيخ واقف له عند باب الدوام. قال لها تعالي شوفي، انا اعرف ان انت اسمك فلانه فلان الفلاني، واعرف عنوان بيتك، واقدر اكلم ابوك وعمك فلان وولد عمك فلان. انجنت البنت الله يخليك يستر علي. قال اركب السياره وتركب معاه. قال شوف انا ما ابي منك شيء، ابي منك تجيبين الفلوس اللي خذيتيهم مني.
مو أنت يعني على آخر العمر تنصبين علي. قالت له أقسم بالله أنا مالي علاقة، فلان هو اللي كذا. قال لها من فلان؟ أنا ما أعرفه. جيبي لي الفلوس بسكات، وأنا حتى إني مستحي أروح أشتكي، يقولون هذه ضحكة عليك وكذا. جيب الفلوس وسكر الموضوع، لا تخليني أفضحك. قالت إن شاء الله حاضر. دقت على الحبيب، تعال أنت وين وأنت كذا. جاها، ايش فيك؟ قالت الشيخ جاني لي الدوام، عطى فلوسه يرحم والديك، ترى انت ورطني وانت كذا وكذا كذا. اقسم بالله العظيم راح افضحك، اروح حق الشرطه واقول لهم القصه بالكامل. خلاص انا وصلت معاك حدي، لا انت اللي جاي تقدم لي، لا انت اللي راد لي فلوسي، خذيت شرفي، خذيت كذا وتورطني مع الناس بالنصب والاحتيال ومن هالكلام. قالت توك حسيتي ان نصب واحتيال؟ الناس ما تتعلم من اول كف بصراحه، ما ادري ليش. قال لها شوفي خلاص انا راح احل المشكله وراح اتواصل معاه وارد له المبلغ وانسى الموضوع. اكيد؟ قال لها اكيد، وبعد بكره ابيك تجيني البيت، نبي نقعد انا وياك اخر ليله قبل لا اجيلك اليوم اللي بعده علشان اتقدم لك. تكلم جد؟ قال لا والله تكلم جد يا بعد عمري، وانا سامحني عفية على الكلام اللي توني قال لا يبا ترى كل مرة كذي اذا عصبت تقول كلام مو من قلبها. قالت اوكي. وفعلا اليوم الثاني اتصل عليها، يلا تعالي مجهز لك يعني عشاء وكذا، قاعدة رومانسية في البيت، وعلشان نتفق اذا جيتكم بكرة شقول فهميني النظام عندكم في العائلة. قالت اوكي خلاص. راحت للبيت وتعشوا وسوالف وكذا. أبعطيكم الصدمة الخفيفة. طفت الكهرباء. لما طفت الكهرباء في البيت قال لها الجو كأنه صار حر، خلينا نصعد للسطح، البيت دور واحد، خلينا نصعد للسطح لحد ما ترجع الكهرباء. وصعدوا، وكان الوقت ليل يعني مساء يعني أقصد. أصعدوا للسطح وعشان شوي الجو فيه هواء على الأقل، ويطالعون للسماء ويقول له شوف النجمة هذه، شوف يعني مسوي لها جو رومانسي الحبيب. ورجعت الكهرباء. توقعوا شو اللي حصل؟ ودي اخليها جزء ثاني صراحة، لكن بقول لكم اياها. اول ما رجعت الكهرباء قعدوا يضحكون وما ادري شنو، وقال لها شوفي ايش رايك نلعب لعبة، من اللي يوصل للصالة تحت قبل الثاني انت سابق، انت اركضي وانا اركض وراك. يعني الحبيب ظريف يعني. وهذه مثل الخبلة مصدقة وتركض. اول ما جت تنزل من السلم ويدفعها دفعة قوية وتطيح على راسها البنت، تكسرت لين استقرت على الارض. ما ماتت البنت. توقعوا ايش سوى فيها؟ مسك راسه وقعد يضربه في الارض مرة مرتين ثلاثة لين هشم جمجمتها، وسحبها من السلم ودخلها الى المطبخ. ولا شنو موجود في المطبخ؟ اكياس سوداء مات تكرموا مات القمامة، وجايب فاس وسكاكين. اهلا. ليش يعني بيسويها باكر؟ يبي يقطعها، يبي يخفي الجريمة ويطلع السكين وينحرها، ويجيب هالفاس ويقطع فيه تقطيع ويحطها في الاكياس. وبعد ما انهى الجريمة ونظف المطبخ والدم اللي على السلم ما خلى شيء، رمى الادوات اللي استخدمها داخل الاكياس مع الجثث، وخذ هالجثث
وراح رماهم في حاويات القمامة بعيدة في أطراف أحد الولايات اللي كان عايش فيها. وتختفي البنت، أهلها يدورون، العالم تدور، المشكلة بالأهل ما يدورون إلا لما تختفي مرة واحدة، لكن طول اليوم البنت مشغولة مع هذا الحقير ما يتكلمون، لكن إلا إذا شافوها مثلا ما نامت في البيت هني يفتقدونها. يعني وينكم عنها؟ وينكم عنها هالأيام والأشهر الماضية اللي هذا قاعد يلعب فيها لعب؟ المهم، وتختفي البنت ويبلغون عنها أهلها ويسجلون فقدان فتاة، والقضية ضد مجهول، مو محصلين شيء. جت هذه السيارة ما تكرمون اللي تشيل الحاويات القمامة وتوديها إلى مكان نفس المحرقة، يجمعونهم بعدين يحرقونهم. يعني واحد من العمال اللي يشتغلون في تجميع القمامة علشان يحرقون الأكياس اكتشف بعد ما شاف تكرمون الذباب الأزرق هذا، الله يكفينا شره، هذا اللي دائما يتجمع حوالين الجثث، شافه واستغرب ويسحب الكيس يشوفها يعني ثقيل، شق الكيس ولا لحم. ترى في البداية كان يعتقد انه يعني ممكن لحم يعني فاسد ورامينه، وقال يبي ياخذ الظهر يبي يقطع حق تكرمون الكلاب ولا شيء احسن ما يحرقونه. يعني يوم شق الكيس ورماه في الارض ولا اعضاء بشريه، على طول بلغ المسؤول، والمسؤول بلغ رجال الامن واحضروا يرفعون الجثه، وانقلبت الدنيا الى ان توصلوا الى ان هذه هي البنت المفقوده اللي مبلغين عنها اهلها قبل كم يوم. يسالون اهلها منو له مصلحه يقتل بنتكم؟ قالوا ابد، بنتنا يعني في قمه الادب والاحترام وما عندها مشاكل مع احد، واحنا ما عندنا لا عداوات ولا ثار، يعني منو اللي له مصلحه؟ المهم قالوا يبغى طلعوا لنا كشف حركه بالمكالمات بتليفونها البنت، ولا في واحد 24 ساعه يدقدق عليها. جابوا الرقم، ولا الرقم مسجل باسم شخص يعني اسيوي وخارج البلاد من زمان. اجل من اللي قاعد يستخدمه شافوا هذا الرقم متصل على منو من الارقام الثانيه، قعدوا يجمعون. يعني مثلا الشخص هذا اللي كان يتصل عليها اللي هو الحبيب، اكيد يوم من الايام اتصل على اخوه، على ابوه، على احد من ربعه، قاموا يجيبون كل الاشخاص اللي كان يتصل عليهم ويسالونهم من اللي كان يستخدم التليفون هذا، يقولون فلان، او يلقون القبض عليه. في البدايه انكر، لكن ما في شلون تنكر؟ يعني مكالمات بينك وبينها وكشف الحركه من تليفونك، كنت موجود عند دوامها مره، عند بيتها مره، وفي بيت تقعدون فيه. بطل جربه، قال لهم يبا السالفه اللي صارت كذا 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 كذا. لا حول ولا قوه الا بالله. معقوله؟ انت شنو؟ انت بشر؟ اقول لكم شيء، اقسم بالله ما ودي احلف، والحلف يعني مو زين وايد، ان مثل هالسوالف هذه عندنا في الكويت كثيره، وفي دول عربيه كثيره تحصل كثير مثل هالقضايا. للاسف الضحيه الفتاه اللي مفهيه ومصدقه، واحد جايها من الشارع يلاحقها بالسيارة ويسوي لها حركات ويمشي وراها، ويعني خجول رومانسي، ويختفي اسبوع، وانا كنت والله مسوي حادث علشان المسكينة، لا حرام انا السبب. مصدقة انت؟ غبية، مو صاحية، من صدقك انت ولا شنو؟ مصدقة واحد لا عرفتي ولا يعرفك وكذا. هذا بعد ما القوا القبض عليه طلع نصاب، عنده 20,000 قضية، مو 20,000 عاد، يعني كثير من القضايا مسجلة ضده كلها نصب واحتيال وضاحك على البنات وتحرش وكذا. طاح بهالبنت هذه، شافها
قطة مغمضة ولعب عليها لعب، لا بالنهاية ذبحها بعد ما خذ منها كل شيء، خذ منها فلوسها وشرفها وخذ روحها. بعد شنو؟ ايش ياخذ بعد؟ علشان تعرفون ان مرات البنات حتى لو كانت البنت شريفة عفيفة والحمد لله والله يستر عليها ويستر على بناتكم كلكم، بعيدة عن مثل هالأمور هذه، وممكن حذرة وما تعطي وجه لأي واحد سافل يجي من غير الطريق الرسمي والشرعي اللي هو يطق الباب ويروح لأبو البنت. لكن مع ذلك لازم توعونهم، لأن كل يوم والثاني تطلع طريقة يخدعون فيها البنات. لا صدقين أحد، الله يخليك، عندك أبوك وأمك، وهذا عيب البنت إنها ما قالت لأهلها من البداية. كان أبوها على الأقل عرف القصة وفهمها، يا يبا ترى والله في شباب يلعبون لعب يا يبا، على الأقل راح شيك عليه وعرفها إن هذا نصاب هذا كذا. ليش ما جالت كذا؟ طق الباب، ليش يتمشى وراك يوصلك خايف عليك، يبي يطمئن انك وصلت البيت، من صدقك انت ولا تغشمرين؟ هذه نهاية سالفتنا. قبل لا انهي السالفة، طبعا هذا الشخص بعد ما اعترف حكموا عليه ونفذوا فيه حكم الاعدام بالرصاص. اللي روى هالقصة هذه ينقال له المحامي سعيد بن محمد المعمري. هذه نهاية سالفتنا، وفمان الله، مع السلامة. السلام عليكم. في قصة ذكرها محامي عماني